يا طالبا جنات عدن إنها قد زينت بالروح والريحان. وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن. والبر بالأبوين يوجب جنة، والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران. أسبغ وضوءك إن قصدت نعيمها، وابذل لمالك يا أخا الإيمان. واسأل إله الكون أن تحظى بها، ما خاب من يرجو رضا الرحمن. الحمد لله وحده، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. مرحبا بكم مع موجبات الجنة. أدخلكم الله الجنة بلا حساب ولا سابق عذاب. الجنة أقرب إلى أحدنا من شراك نعله، لكنها قد حجبت. بماذا حف الله الجنة وبماذا حجبها؟ حجبت بالمكاره. من موجبات الجنة أن تهتك ستار المكاره، وأن ترغم نفسك على طاعة ربك حتى تصل إلى الجنة. يقول صلى الله عليه وسلم: حجبت النار بالشهوات، وحجبت الجنة بالمكاره، وحفت النار بالشهوات. إذن الجنة محجوبة، ولذلك البعض منا إذا رأى ما يكره توقف عن المسير إلى الجنة، إذا رأى ما لا يحب توقف عن الوصول إلى الجنة، إذا أصيب بمصائب الدنيا ونكبات الدنيا وهموم الدنيا بكى وقعد ولم يواصل ولم يسارع ولم يمشي إلى جنات النعيم. كل شيء تكرهه نفسك غالبا خلاف الهوى هو الذي يبلغ الجنة. الواحد منا يريد أن يصل إلى الجنة عبر القيام إلى آخر الليل، صلاة الليل، مناجاة الله، لكن حب النوم يمنعه من القيام. البعض منا يريد أن يصل إلى صلاة الفجر، لكن النوم، وهو يحب النوم، شهوة النوم تمنعه من الوصول إلى لقاء ربه في المسجد. ولذلك إن بعضنا مشى فيما يهوى وفيما يشتهي، فبلغته الشهوة والهوى الحرمان من جنات النعيم. الجنة حفت بالمكاره، ولا بد أن نقتحم العقبة. واقتحام العقبة معناها أن الجنة في صعود يخالف الهوى وفيه مشقة حتى تصل إلى أفيائها وإلى رياضها وإلى لذتها وأنهارها وحورها ودورها وجميلها حللها وإلى عطرها وعبقها. لا بد أن تخالف هواك، لا بد أن تسأل ماذا يريد الله مني، ولو كان ذلك فيه ألم. فإن الصبر على الطاعة عبادة، والصبر عن المعصية عبادة، والصبر على أقدار الله المؤلمة عبادة. وكل عبد يصبر هذا الصبر نهايته على أرائك الجنة مع المتقين الأبرار، تناديهم الملائكة: سلام عليكم بما صبرتم. إذن الجنة محجوبة، فهلا هتكت الحجاب وإن كان ذلك فيه مشقة حتى ترى بعد ذلك إلى الجنة بجميلها وجميل عطرها وجميل نعيمها. هناك على قبب اللؤلؤ حول أنهار الجنة أهل الجنة يلتقون، وفي الجنة يتضاحكون، وفي الجنة يفرحون، وفي أنهارها ينغمسون، وعلى منابر النور يصعدون. ليس ذلك لأنهم استيقظوا فوجدوا أنفسهم في الجنة، بل إن الجنة طريق طويل صعب لا بد أن تثبت. وإن الشهوات التي لربما حرمتك لذة الجنة كانت في دقائق معدودة، أما والله لو صابرت وصبرت نفسك عن تلك الذنوب والمعاصي
لدخلت الجنة فذقتها حلالا طيبة لا تبغي عن قصور الجنة حولا. جميل أن نتحدث عن الجنة، وإلى لقاء في الفقرة الأخرى مع موجب من موجبات الجنة، فإلى هناك. مرحبا بكم من جديد. موجبات الجنة كثيرة بحمد الله ذي المنة، وأسباب دخولها متعددة، والمؤمن ينبغي أن يعلم أن في كل مرحلة من مراحل الحياة وفي كل مسير إلى الله لا بد أن يتعبد بعبادة لعلها هي التي تنقله إلى الجنة. ولذلك في كل الأحوال حفاظك على الصلاة من موجبات الجنة، لكن اليوم والصلاة 5 مرات في اليوم، إذن هناك أسباب كثيرة تدخلك الجنة، لكننا نذكر الحديث الذي نص على الجنة بعمل يوجبها رحمة من أرحم الراحمين. إليك هذا الموجب، الصبر. ليس الصبر فحسب، إنما الصبر عند الصدمة الأولى. مر الحبيب على امرأة تبكي، فلما أمرها بأن تحتسب هذا الابن الذي مات قالت: لم تصب بمصيبتي، أي أن ابني مات، فلماذا تلومني على هذا الجزع؟ فتركها عليه الصلاة والسلام. فلما علمت بأن الذي كان يأمرها بالصبر هو رسول الله عليه الصلاة والسلام لحقت به معتذرة، قال: ارجعي فإنما الصبر عند الصدمة الأولى. لماذا بالذات الصدمة الأولى؟ عند سماع الخبر: مات ابنك، احترق زرعك، احترقت سيارتك، ستقطع قدمك، أصبت بمرض كذا أو كذا أو كذا. عند سماع هذا الخبر المهول المفزع، هنا يأتي مخزون الإيمان والرضا بالديان والاستسلام لحكم الرحمن. فإذا حوقل الإنسان واسترجع قال: إنا لله وإنا إليه راجعون، هنا كانت له الجنة. في حديث عن أبي أمامة رضي الله عنه أن الحبيب صلى الله عليه وسلم قال: يقول الله ابن آدم، خطاب لابن آدم، إنك ما صبرت واحتسبت عند الصدمة الأولى فليس لك عندي ثواب إلا الجنة. الله أكبر. إذا صبرت، حبست نفسك عن الجزع، احتسبت الأجر على المصيبة، فليس لك عند الله إلا الجنة. وهل نريد إلا الجنة؟ هل نريد إلا الجنة؟ إن بعض الناس ما وطن نفسه على استقبال المصيبة، ما وطن نفسه أن في الدنيا، والدنيا ما حلت إلا أوحلت، وما جمعت إلا فرقت، وما ولدت إلا قبرت. فلا يحتسب مصائبها عند الله، دائما يجزع، بل ويشتكي الله على خلقه. نسأل الله العافية والسلامة. أين الصبر الجميل؟ ولذلك بعض الناس يموت له الولد والولد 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 فلا تسمع منه إلا الحمد. ولذلك في الحديث ماذا قال بعد قبض ثمرة فؤاد عبد عن ابنه؟ قالوا: حمدك واسترجع. قال: ابنوا لعبدي بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد. بيوت الحمد هناك. والصبر الذي أتحدث عنه في هذا اللقاء وفي هذا الموجب من موجبات الجنة هو الصبر عند الصدمة الأولى. بعد 3 أيام لربما الجميع يستوي في المصيبة، يبدأ يكفكف دمعه ويقول: الحمد لله. نسأل الله أن يأجرك، لكن الأجر العظيم الجنة التي تنتظر الصابرين، والتي وعدها الرحمن ونادى عباده أن يدخلهم الجنة، ولا يرضى ربي لمن صبر عند الصدمة الأولى ثواب إلا الجنة، يفقده البعض عندما يجزع عند الصدمة الأولى. نلتقي في لقاء آخر مع موجب من موجبات الجنة. أستودعكم الله. يا طالبا جنة عدن إنها قد زينت بالروح والريحان، وحد لربك إن أردت دخولها واصدح ورتل آي ذا
توجب جنة، والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة